مجلسي قوام أرمي إسران كلتن مأتوي سراوي تجراي نزل تجراي كتنتو جناسايدا ورار زفتصمو الفنتاويان حيلتات بمستنكراوي جننوتو مكيتو صلاة زب تجراي تجديدهم وعلي كفرمو زجبرة جنا قرصوانيو أكال سراوي تجراي جنباردو زغنا سراوي أرمي إسران كلتنون أبدي استجبرة نايهلونا تجادلو أكلهم استسلفنا لهم قدمات حقوق صلاة الناس برنام كسابتها وعلي استفرمت اللعلت دمقات عواتات بمزقاب أكلت ورقة وتاريخ زغنا جنا أهدينا دحري مفرام وعلي بريتيريا ون انتقانه نحلوا سلامن تان هزبي أو استمدنا لهم كبابتات نايب حلنا نسدران كبيت سجم منواورو تصاويرنا بتأمانة الأغنى نفسنا مزيناينا بفلاي عب كتما مغلن كبابيان وحز تان من الرجاز مستمدنا مسكالوت أكلات تان هزونان بمتأسسار ليتن كترن بزي عرفتي حلفنتنا توازيناينا بفلاي كعا وشتاوي وطري بوليتيكا تجراين حما كنتات تان أبدنا برلو كم أرمي يمانة تجام زلاقة عنفاس بوليتيكان تي صلونا نزا ما أخل بوليتيكان إيكونومن تجراي زخنت كتما مغلا وحستي مقبار تاريخ زي السعوس راح سرحناينا أبزك أربع زجن وحدات أولاد أرمي إسران كلتن حتى تقمي حزام بزجور وسلفن معصام من جدن هزمنا ودينان عدنا جسنان بأنصار قحا نصراتنا أجندة فتيرنا لمنا سلزقنا سلفيز وصانان زي وصانان تقلل أولاد أمر رحن أرمي إسران كلتن تأكيدنا نتستفتر حما كنتات بمجمجامن بمرداء بمفتارن نتي نأرمنا ذيو كل وتادراوي نوري الناس قالتنا يو كونينا يو علنا بمسرة زي سراوي تجراي نعاتهم زمن حتتات تقمن محلاو كبر تجارلاين جزيهم محدار تجراي قلتيف ملسي انتهى لهم مزنحو جيجا كم زخنة ولا قوا سراوي روحاتاتو كرجا قتلون كورك حلولن نزجب أنتقنة عدوق حيلي سلفي كجبر سلزي فكر سلفي زجورو أولاتنا سحتة فتصوم مخانومن من قد معصام كعا نهزب زجود تكبار مخانون حتتاتك بتكالاوي مسرح أبيلكا أكن دمغرب سلفي مكيارن من قد معصاون نزع عدينا وحدقا زوتن نسألاتي دخعو كوينو بجننتنا زغلفنا يوم سنتت قطر له من قد زخفتن مخانو بجبتون بتستجبر سلفن معصام من قدن تصفى غيرهم كتقوم له استوار دم قصاص كم زغورو وحدات أولات أرمنا بزغورو وسلفن من قد معصاون مغنيات أو إيكونومياوي محاوراون قدياتنا متقوقال كم زفترن نبوليتيكانا ستانان كم زغودن بمدمدام هذه الصعب على شوعات نتوتات مجلس عوام أوطينا لنا حاده تستجبر سلفي اتق حالي كجورو زي جبان حرجة سعيو سلزخونن أولاد أرم إسران كلتن سلفي بموسوم نهزمنا يقريتها نحتت كلته من قدي معصاو إيكونومياوي بوليتيكاوي محاوراون تاون قدات بصحيو سلزخونه بتي معصاو من قدي كتاو قدات بصحهم والكسباتن ملأ هزمنا يقريتها نحتتنا إذا عين التكبار بأولاد أرمنا كم زي الجمن دحر حزب زخونه يكون أكل كم عينت ناي سلفن معصام من قدنا كايدا كيف التردمة بملوت أمانة حلفنتنا كم نواتان سأستهزمنا كم نحسن قال نأتو قنوع ناي تقمن كبرن يتحلل نحطه بمحاز تجبر سلفي صلاة حزب تجراي أو يوم ناوروحهم من ملوات تجراي ما أخذ حدا وجنسن مجبارن زخدوا ونوح رقت بقلتي تردينا يلنا سلازغنا كاب حزن دحر نبعلنا كم قدمنا سرعة تقرلينت بمحلاو نهزبنا زهوخ تكبارات بمكل صارن نصلاتنا بايتا بمسانن ستان دحننتن هزنا وحس كم نقبر نرقاقت النمر حلو حق دنبي أخبرنا بديمقراطية من قدي زمسلنا ناي محتات مسل كم زلنا نأمن نحطهم حتتات كابت الأغنى انتي وطانا بحقن بتستلم بدأ ناي سراويت أمرار حسن سلتن بسرعة النحاتتنا لعلاونتنا نمرقاز هزونا وحس لعلاونتنا نمرقازن هزونا وحس نمقبارن أبزق برك ألسي حزون كم تمالي بصنعات كم النقالس قال ناتو نحنا سراويت تقراي جنبار دو أرمي إسران كلتن كل جزء كون حتم حطتاتن النقروم حساباتن بسرون كم نقال سلم زلنا علامات حدا لعلاونا تقراي خبرن تما زبلتنا كملوسن مقباري سلازغونه
ላዕላውነትና ንምኽባር ተመዛበልትና ንምምላስን ክስራሕ ዝግብኦ ስራሕ ክስራሕ ከም ዘለዎን ሓተትና ነተግባራውነቱ ዝወሃበና ዝኾነ ይኹን ተልእኾ ብተኣማንነት ንምፍጻም ድልዋት ምዃንና ድማ ቃል ንኣቱ። ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ትግራይን ወታደራዊ መራሕቱን ዝበፅሕ ዘሎ ፕሮፓጋንዳዊ መጥቃዕትን ጸለመን ኣትሪርና ንኹንን። 7 ኣብ መወዳእታ ንሕና ሰራዊት ትግራይ ዋላ እኳ ንጥቕማ ጥቕሚ ኢልና እንተዘይተጋደልና ባዕልናን ስድራናን ኣብ ትሕቲ ዕላማ ንህልውና ንህዝቢ ትግራይ ሰሪዕና ንህልውና ህዝብና እናተገደልና እንርከብ ክሳብ ውሕስና ትግራይ ዘረጋገጽ እውን ምግዳልና ንቕጽልን ብምዃንና ንኢኮኖሚ ስድራና ሓጋዚ ዝኸውን ተልእኾና ድማ ብብቕዓት ንኽንፍጽም ዝገብርን ዝግብእና ጥቕማ ጥቕሚ ንዋጋ ገድልና ዝምጥን ክብርን ክወሃበና እናሓትት ንሰላም ቅድሚት ንሰርዕ ብህልውና ህዝብና ግን ኣይንደራደርን ዘለዓለማዊ ክብርን ሞገስን ንስዋኣትና ኣብ ሰራዊት ትግራይ ግንባር ደቡብ ኣባላትን ኣመራርሓን ኣርሚ 22 9 ጥቅምቲ 2018 ዓመተ ምህረት መቐለ